صافي وصبغات ليا السيدة ودارت ليا اللون قهوي مغلوق، وخرجت في حالي ودارت ليا السيشوار. ما عرفت راسي ملي دارت ليا السيشوار وشعري مصبوغ، نشوف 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 ونقول ما شفتش. اش هاد الزين، اش هاد الجمال. وبقيت كنقيس في شعري بحال شي بنيه صغيرة ما فهمت والو. قلت لها ويلي يا نعيمه، راه ما عرفتش راسي انا كي غندير ندخل لداري قدام ولادي وقدام راجلي بهاد الحالة. الشعر يا اختي مسبسب والسيشوار وما كاين لا شي بلا والو، قهيوي. الله يعطيك الصحة ويعطيك الخير والله يبارك لك في هذوك الصبيعات نعيمه. قلت لهم مالك اختي، راكي زوينة ومازال صغيرة، غير ما كتهلايش في راسك. قلت لها الله يرحم والديك. جيت بغيت ندير الزيف، قالت لي عندك تجمعيه بالباندا عاد ديري الزيف، راه غادي تطوالك وتولي فيه ديك الضربة الوسط. ها انت خليه مطلوق، خشية تحت الجلابه وديري الزيف مزيان، غطيه عاد تمشي حتى للدار، حيدي الزيف وتلقيه خليه يضربو البرد. قلت لها زيديني علما زيديني. صافي درت داكشي، قالت لي خلصتها ومشيت للدار. حليت الزيف في الدار وخليت شعري مطلوق، ما فهمت والو. كندوز من حدا المراية ونشوف فيها وكنحس بشعري كيقيسني في كتافي، ما فهمت حتى حاجة. كنقول اش هاد الشيء يا سبحان الله. والانوثة اكتيفات اللي مديزاكتيفيه هادي اكثر من 14 عام. وبقيت كنقول علاش ما نبقى ندير هكا دايما، هاد الشيء غالي، نبقى كل مرة الصباغه على الاقل السيشوار. نعيمه كديرو ب 20 درهم، 25 درهم، 300 ريال بعض المرات. علاش ما نبقاش نديرو كل سيمانه ولا كل 3 ايام ولا كل 4 ايام؟ وبقات كدور هاد الصراعات في راسي، كان راسي غيدير بوم بحال الفقيعه. عجبني هذاك الشيء، وفي نفس الوقت حاسه بواحد الاحساس رهيب، كي بحال شي رهاب، بحال هذاك الشيء عاجبني وما عاجبنيش. تخلطوا عليا المشاعر والاحاسيس. وصلت الوقيته اللي غيجيو ولادي فيها، وبقيت خايفة ندير الزيف ما نديروش، نجمع شعري ما نجمعوش، خايفة من ولادي يشوفوني بشعري مطلوق. انا نقول الله اعلم وانتم قولوا هذه راه كتكذب. صافي جاو دوك الولاد لقاوني دايرة الزيف والشعر هابط من تحت الزيف مطلوق، حيت قالت لي الكوافور عندك تجمعيه ما حدو سخون راه غادي تطوى. وبقاو كيشوفوا وا ماما وا ماما، وبقات بنتي كتقيس ليا شعري، ماما شعرك زوين، ماما شنو درتي، وا ماما. وعجبني الحال وما رضيتش، قلت لهم سكتوا قصوا نحط لكم غداكم. صافي داز كلشي في امان الله. قالوا لي ولادي شنو درتي ماما؟ قلت لهم والو، درت استشوار وصافي. تا ديك العشية 8 عاد راجلي غادي يجي. ما قدرتش انني نخلي شعري مطلوق حداه، ما قدرتش يعني بحال شي براني، بحال شي واحد ما كنعرفوش، بحال شي. قلت لها عاش ولا كان يشوفني راجلي بهذا المسخ. صافي وانا نمشي ندير الزيف، ودرت بحال زيف حياتي عكفتو، بحال ديك الشدة اللي كندير دائما مدى الحياة. جا راجلي قلت ما غاديش نوريه شعري اليوم، واصلا حشمت حتى الغدا النهار المعلوم اللي غادي ندير ليه العشاء الرومانسي. صافي تعشينا، جمعت داكشي، مشيت عند ولادي، بقيت كنوسوس ليهم بحال الشيطان. ولادي الحباب الزوينين الظريفين، ما توحشتوش جداكم؟ وبقاو ولادي كيشوفوا فيا ما فهموا والو، حيت هما كيبغيو يمشيو عند جداهم ام تباهم عكوزتي، ولكن انا ما كنخليهمش دايما حيت الداصرين ما كنبغيوهمش يمشيو عند الناس. صافي قالوا لي يا ماما بغينا نمشيو عافاك ماما. انا جبتها مع السبت. صافي قلت لهم شوفوا غدا باكم راه خدام غير الصباح، العشية ما كيخدمش، قولوا ليه العشية ملي يجي يديكم تما، اصلا هو السبت كيمشي يشوف مو يديكم يخليكم. صافي يا ماما مشات، وصيتهم انايا وعرفت اش وصيت. الغد ليه ناضوا مورا ما جابهم من الخدمة، بابا دينا لعند جده، بابا دينا لعند جده، بابا دينا. داروا ليه القوق في الصندوق. قال لي اش بان لك في هادو؟ قلت ليه ديهم ال week-end ماشي مشكل، شحال هادي ما مشاوش عند امك. وانا عارفاه كل نهار السبت كيمشي عند امو، بعض المرات كيديني بعض المرات لا، وكيجلس عندها حتى كيتعشى عاد كيجي. داك السبت عاطيه لمو هو. صافي هي هاديك دات حسابي. قلت لي واش غتجلسوا تعشاو تما؟ قال لي غادي نتعشى انا تما وغادي نخلي الدراري ونجي. قلت ليه هكا كنبغيك. مشى داك الراجل دا دوك الولاد او بالاحرى دوك الهماج اللي عندي، اديت لهم شي حويجات باش يبدلوا ومشاو. وانا نرجع لديك الدار قديتها كما خصو يدار، نفخت دوك الحروف ديال I love you لصقتهم في الحيط، فرتت الورد، درت داك. القلع الحمر فوق الطبلة شريتو على سعدي ووعدي، حطيت الكيسان، صايبت العصير، طيبت ديك الدجاجة المحمره، طيبتها وكنتسنى باش نتعشاو بها انا راجلي. انا عارفه ما غادي يجي حتى لديك 9 ولا 10، ولكن اليوم اصلا السهرة لكم. العشاء الرومانسي كيدار مع 1 د الليل، 2 د الليل، غادي يجي الجوع. شديت ديك الدجاجة درت ليها نص تحميره حتى يقرب يجي، عاد ندير ليها تحميره كاملة، نحمرها مزيان. وجدت الفريت حتى يقرب يجي عاد نقليه. صافي درت العصير ما لذ وطاب، ما باردة وحاله. وجبت الفانيد والمسكه درتو في الطبيسيلات، ما مولفاش وما عارفاش. صافي وانا ندير واحد الكيكه خرجت تبارك الله بحال ال pneu ديال الرموك. اصلا انا هذاك الشيء بوحدو اللي كيصدق ليا في الحياة، غير الطياب والشقه والشهيوات. صافي وانا نزوقها بواحد la crème بيضاء، ودرت عليها شي زويوقات حمرين جبتهم من عند مول الحلويات. حطيت داكشي كله وخليت الدجاجة المحمره حتى الاخر. واحد شوية كيصوني تي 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 في داك التليفون، وانا نجاوبو الو. قال لي مدرا كلشي هاني كلشي بخير. دائما هو مسكين روتين واليومي، الا مشى بالليل شي بلاصة عيط ليا واش كلشي بخير، واش ما كاين شي مشكل، واش تعشيتي. الله يعمرها دار مسكين. صافي قلت ليه كلشي بخير، واش غادي تجي؟ قال لي راه غادي نجي، شوفي نص ساعة كاع نكون في الدار. قلت ليه واخا راجل الله يحفظك الله يعاونك. بسميه انا كنعيط له غير بسميتو، ما عمري نقدر نقول ليه راجلي ولا دوك الكلمات ديال المسخ، ما نقدرش اختي. صافي هي هذيك السيد وصلت اللحظة الحاسمة، مشيت انا ضربت ديك الكسوة ديال الريش وطلقت داك الشعر، ما قديتش نبقى بالشعر مطلوق، جاني راسي في شكال وماشي انا هذيك. وانا نجمعو درت ليه ال queue de cheval، صافي جاني زوين صغاريت شي 20 عام. ملي مشى داك الشيب ودوك الالوان في شعري المزركشه والكحال والابيض والقهوي والليموني والخزي من شعري، وليت اختي كنبان صغيرة سبحان الله العظيم. وجمعت الشعر الفوق وخليت هذيك البويجيمه اللي شريت تاع الدجاجة. كنتسناه وشدتني السخفه والترعيده ويدي كيترعدوا عليا وقلبي كيضرب وحشمت وخفت. درت الموسيقى في التلفازه، ما عرفتش انا الموسيقى الرومانسية وداك الشيء اليسا ما عرفت، ما كنفهمش في داك الشيء. وانا ندير ليه واخا j'en ai marre قلبي اللي بغاك العمار، عزيز على راجلي وكيتصنت ليها مرة. صافي وانا نديرها في التلفازه في اليوتيوب. درت ديك الدجاجة في الفران تحمر ودرت الفليت يتقلى، ما بقات ليه الا دقائق معدودات ويجي ويشوف احسن حاجة غيشوفها في حياته من نهار تزوج هذه 14 عام ما عمرو شافها. صافي وبقيت كنتسنى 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 كنتسنى، تعطل داك الراجل ما مولفاهاش ليه حتى تقولي لي والكلبه ونقول لك نعم. كنقول هذا شطرا ليه، ما عيطش ليه، قلت ليه لا ما غاديش نعيط، غنخلي عنصر المفاجاة، وهو اصلا عنده الساروت. ايوا جالسة بجليلي وبداك الريش وحالتي تشفي العدو، حتى كنسمع قرب قرقلب قرب قرقلب ديال الساروت في الباب. اش هذا ما هذا، هو يتحل داك الباب عليا وانا نبتسم واحد الابتسامة عريضة، فرمشت عين تحولت ديك الابتسامة لواحد النظرة ديال اليأس والبؤس والرعب. مع حل راجلي الباب وانا نسمع السلام عليكم، عجوزتي جاية معاه الراس في الراس ولادي موراهم. الله يا ربي الله، اش هاد الاحراج غادي نتعرض ليه اليوم، واش هاد الزهر، واش هاد النحس. الله سيدي ربي اش درت حتى طرا ليا هكا. الله يا ربي درت الضحك في راسي. سير العجوزة الله يعطيك داكشي اللي كنتمنى ليك. تسمرت انا في داك السداري في الصاله، ما قديتش نتحرك، ركبيات قالوا علي، جاني شلل نصفي بكثرة الصدمة. قلت لها عليكم السلام خالتي. ولادي كينقزو هزو ديك الكيكات بجوج يدين، ديك الدجاجة المحمره تكالت قبل ما نجلس، ديك I love you كيشوفوا فيها الدراري وكيشوفوا فيا، ولادي كيشوفوا فيا فاهمين اش واقع وكيتغامزوا بيناتهم وكيضحكوا. ولدي وبنتي جنون في صفة بشر. عجوزتي جالسة وكتاكل هي وراجلي، جينا مع العشاء لا تعشينا لا الحمد لله دارت ليه الكبده، كيبغي هو طاجين ديال الكبده هو اللي درت ليه. حتى الدراري تعشاو، واخا هكاك بقينا مجمعين وجانا الجوع. هادي عكوزتي.